مهما عملوا حلويات ومهما اخترعوا وصفات بتضل محلاية الشامية رقم 1 بكل الحلويات، مناسبة للأفراح واللمات وطعمها ولا أطيب من هيك. طنجرة وعلى البارد بدي 5 أكواب معيارية من الحليب السائل كامل الدسم، بحط عليهم علبة كريمة سائلة أو علبة قشطة، وبحط 6 معالق من السكر، ممكن نزيد حسب الرغبة، و5 معالق ممسوحة من النشا، وبحرك على البارد كتير منيح. بعدين بشغل النار ومع التحريك المستمر لحتى يبلش يتقل معي القوام. بحط معلقة كبيرة من الزبدة البقرية، ولازم تكون نوعية كتير طيبة. بعدين بحط شوية مستكة مطحونة مع سكر وبحطن على خليط المحلاية وبقلب لحتى أوصل للقوام المطلوب. شوفوا ما شاء الله هيك بيكون القوام صح. بسكب المحلاية بصحون التقديم وبخليها تبرد بدرجة حرارة المطبخ، بعدين بدخلن على البراد لحتى يبردوا على الآخر. والتزيين التقليدي كريمة شانتيه مع شوية مكسرات، شرايح لوز وفستق حلبي، وهيك بتاكلوا أطيب محلاية على أصولها، سهلة وطيبة وبتبارد على القلب. وأهم شي لا تنسوا لي اللايك للفيديو.